تقبل قبل الموت والرغبة عند الموت والتثبيت عند السؤال والعفو عند الحساب. اللهم احينا مسلمين وتوفنا مؤمنين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين ولا مبدلين ولا مغيرين. اللهم انا جئناك تبارك بعظمتك هذه وشفعنا فيها يا رب العالمين وشفع فينا نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم يوم الدين واحشرنا في زمرة الغر المحجلين مع الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم لا تحرمنا اجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها يا رب العالمين. وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. استمع حكيم الى الصلاه يرحمك ويرحمك الله. الله اكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام.